ها كيفاش كنشكرو في الصين. ها ما قلت حتى شي كلمه، 3 ديال الدقات كافيه على انك تشكر شي واحد في الصين. وبالمناسبة الا كثرتي من شكرا في الصين راه بعض المرات غادي تخلق لك مشاكل. دابا الثقافة المغربية مع الثقافة الصينية كاين واحد الاختلاف، هو ان دابا شي واحد الا دار فيك شي plaisir هنا في المغرب ضروري خصك تشكرو، شكرا بزاف، الله يجازيك بخير، تعنقوا البوسان، بارك الله فيك، الله يجازيك بخير، شبعوا دعيوات. sinon الا قلتي لي غير شكرا حرفية كتسمى ما درتيش معاه الصواب. وفي الصين العكس، الا قلتي شكرا معناه ما درتيش معاه الصواب، اولا كتحاول تخلي العلاقة بينك وبين داك الشخص رسمية. بحال مثلا في مثلا الفرنساويه فاش كتبقى تهضر مع شي واحد ب s'il vous plaît مثلا، فهمتو كيفاش، اولا monsieur madame، كيبقى يقول لك ما تبقاش تقول لي مسيو ولا ما تبقاش تقول لي مدام. علاش؟ لان كيحس بها كتحاول دير عراقيل في العلاقة، او لانك انت كتحاول دير حاجة فهمتو كيفاش. ففي الصين كذلك. انا بالمناسبة كانوا جاو عندنا العائلة هنا المغرب، واحد السيدة هكذا نايضه الكوزينة سيك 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 غادي تصوب ليا الشاي ديال الصين، هي محطاتو هكذا في الطبلة. انا ديك الساعة يلاه تعلمت من عند هذاك شيشي شيشي شيشي، حطاتو ليا نقول لها هذيك شيشي. انا جالس كنتسنى غادي نسمع شي 不用谢 ولا شي 不客气 ولا تخلق السيدة تفقعات، ما بقاتش هضرات معايا كاع، كانت غير جالسة وكتضحك كتسولني على الثقافة ديال المغرب. bien sûr الوالدة كترجم، كنحاول نفهمها ونحاول تفهمني، والوالدة دايرة مترجمة مسكينه لداخل. لحد شفتها سكتات الوالدة، من بعد قالت لي ها انت شوف ما تبقاش تقول شي ها كيفاش ها انت تعلمتيها وبقيتي شاد فيها. قالت لي الا كان شي واحد كنحترموه بزاف كنديروها ثلاثة دقات وبسم الله، ابتسامة، فهمتو كيفاش. شي واحد اللي مثلا غير صديق ديالك كدير غير جوج دقات بحال هكا، مثلا ها هو حط لك الكاس بسم الله راك شكرتيه. يعني الا مشيتو للصين ولا عندكم فكرة انكم تزوروا الصين بقاو تشوفوا ليهم في ال corps ديالو. بعض المرات كيقولوا شي حاجة بالجسم ديالهم اللي انت تقدر في الثقافة ديالك المغربية ما غاديش تفهمها، تقول هذا ما عطانيش اعتبار. تخيل دابا انت واحد مديتي ليه كاس دارها بسم الله، كي نجيك انت bizarre ولكن هو شكرك. واحد القضية على ذكر الشكر الصينيين بعض المرات كيحاولوا يشكروك انهم تيرفضوا منك الحاجة. imaginez معايا انك انت مثلا جا عندك شي واحد ضيف عطيتيه شي حاجة، راه ما غاديش يشد من عندك في الاول، اولا انت مشيتي تما بغيتي جلستي عند شي ناس اولا تلاقيتي بشي ناس، ملي بغيتي تخرج بغيتي تعطيهم شي حاجة cadeau. نفترضوا مثلا هاد تتقول له هاك، اول حاجة بعدا خصو يشدها بجوج يدين، ثاني حاجة يقول لك لا. الا قال لك لا في الثقافة حنا ديالنا المغرب تقول له يا اما غادي تجيك في شكل تقول ما باش يتقبلها مني، يمكن ما عجباتوش، يمكن جاتو رشوة، يمكن انت مع راسك تقرص، غتعاود تمدها له. المرة الثانية غيقول لك هنا راه مازال كيشكر فيك، المرة الثالثة لا مازال كيشكر فيك، عاود مدها له عاد غيشدها. طريقه الشكر هي انه تيقول لك لا، فهمتوا كيفاش؟ شي توقع عليكم شي واحد تقول له هكا ال cadeau يقول لك لا، تقول له انت تعرف.